البحر السطيت غيرك ما في ذكرى وكشفت العرايس والعجوز والبكرة وحتمت القصور. بعد السلام وفايق الاحترام عشاق الأدب الشعبي. طبعا يا اخواننا مجرد ما ذكرت كلمة الأدب الشعبي بحكم اهتمامنا بالشعر الشعبي بنلقى المفهوم كله اتجه أو انحصر في الشعر الشعبي، في حين انه الأسطورة هي سنام الأدب الشعبي اللي بيتضمن الأمثال والحكم والمغولات والأحاجي والأغاني والقصص الشعبية. وموضوعات الأدب الشعبي دايما ما تكون معانيها بتحوم حول ثلاثية معلومة للمهتمين وللطلاب، هي اللي بتكون في الاقتران الزماني والمكاني والتشبيه والتضاد أو التباين، ده في التداعي، غير انه الصورة الذهنية والنفسية بتحكم السياق المحكوم بالتجارب والمعارف والتأويل والمعتقد. فمنذ اطلاعي على كتاب العلامة ابن سيرين تفسير الأحلام بديت أتأمل وأفكر في بعض تفسيرات ابن سيرين ومضمونها والعلاقة بالكثير من اعتقاداتنا في الأوقات وفي الأماكن وفي الأشجار والألوان، وبقيت أكيف في كل باب وفي ذاكرتي الكثير من تراث المديح الشعبي السوداني والدوبيت وبعض الأحاجي والأمثال والألغاز. وكان المدهش إنه بلقى الدلالة بتاعت الرمز في شغلنا الشعبي ده هي نفس تفسيرات ابن سيرين حسب السياق. فلقيت الموضوع ممتع واخترت البحر من غايمة طويلة مرتبطة بالمعتقدات كان الملفت منها الألوان والبحر. وطبعا نحن في السودان بنقول للنيل البحر، وللنهر الموسمي بحر، وللبحر الأحمر المالح بحر. فأي موية كثيرة ومتحركة عندنا هي بحر، ما لم تكن جدول طالع من ساقية والله بيارة والله من بابور. حتى بنقول أولاد البحر، وبنقول غناء البحر وإيغاع البحر، ونقول الزول ده زول بحر. وفي المسميات من باب المجاز بنلقى عندنا بحر العلوم وبحر الدين، وعندنا زول عديل بتلقى اسمه بحر. ودخل الموضوع في الأساطير كثيرة مرتبطة بالبحر، منها البركة والجن والكرامة والسحر والتداوي والفال الحسن. حتى الوحم عند النساء في الغالب الشهية تتجه نحو طين البحر. فكلمة بحر أصيلة في الثقافة الشعبية السودانية أكثر من كلمة نيل ونهر. وديل النيل والنهر ديل عند السودانيين مرتبطات في الأدب بالرومانسية. وفي الأدب الشعبي السوداني البحر قد يكون أخذ حيز كبير بالذات في الأسطورة الضاربة في الجذور. ففي المغولات الشعبية وفي الفوازير اللي بتساعد في تنشيط عقل الأطفال مثلا يقول لك قطع البحر بلا عظم ظهر في إشارة للصوت، أو يقول لك الزعلان يشرب من البحر، أو يقول لك فلان ده الليلة بحر محمر أو بحر كارب. ونقول البحر بيشيل عوامه. وفي الأدب البحر والمطر دخلا في كل الاتجاهات في الفنون. في فنون الخيال نلقى البحر في التشبيهات مع الإشارة للبروق والمطر والسحب والدعاش، يدي توابع الموسم. فبنشبه الرجل الكريم بالبحر وبتوابع المطر من برق وخلافه، زي ما قال ودبادي في ناظر قبيلة الشكرية: فرت كفك البحر السخي الأجواد، وفرت سنك البرق السحاب غلاد. هو ده الاقتران والتداعي، الصور المرتبطات ببعض في السماء وفي الأرض. أو زي ما قال صديقنا حافظ أبو لكيلك: عرق الجاري مطر الساري وافر كيلو.
دي دلالة على الوفرة. هو ده واحد من تفسيرات ابن سيرين يا اخوانا في رؤية البحر في المنام، اللي هي الورد عند ودبادي وعند ابو لكيلك. وبنصف الرجل غزير العلم بالبحر والحليم كذلك، والرحاب أو المهول، والبطن غريقة. وكلمة غريقة ذاتها بتدل على الإشارة للبحر. وكذلك الخطر بالهدام، وهو ده البحر. والرجل طويل الباع، والسعة في السلطة والحكم، السلطانة والحكم. ودي كلها في تعبير رؤيا البحر في المنام موجودة بنفس دلالة اللي موجودة عندنا في الشعر في الأدب الشعبي السوداني. وقد تلقى شاعر بيفتخر بنفسه ويصف نفسه بأنه هو بحر، زي ما قال الفراش دي في فنون الخيال: أنا البحر الكبير عبروني، وأنا رحل الكحل إن ميلوني، أنا شوك الكتر جرجروني، وأنا الجن اللي بخلي الزول ينوني. وكذلك قالت مادحة المراغنة في بلاد الشايقية بتمدح في السيد محمد عثمان المرغني، قالت: سيدي عثمان بحر المحيط، جا الشريف بقدما وهيط. وقالت: سيدي بحرا ما عنده ميس، يا الرئيس فوق كل الرئيس. واستحضر أبيات للشيخ عبد الرحيم البرعي في إبليل المشرفات، بيقول: ما هم مساخر حازم مفاخر شحنا بواخر في البحر الزاخر، في المجاز عند الصوفية. وبنلقى إسماعيل حسن عليه رحمة الله قال: ما برضو زي زول انصبح وحداني في قلب الرصيف، يرسم خطوط في الرملة والريح ليولول في البحر قاسي وعنيف. ودلالة ذكر كلمة بحر بالوفرة والكترة دي عندنا في أدبنا الشعبي بتعني إنه البحر ده أمر عظيم عند السودانيين. البحر عندنا من القدسية بلغ مرامي بعيدة، يقترن عندنا بالخير وبالوفرة وبالسعة وبالملك، وكذلك بالخراب والدمار والتحدي والغدر والظلم. الموضوع ده نفسه هو في تفسيرات رؤية البحر في المنام موجود على حسب الكيفية وعلى حسب الحالة اللي انت رأيت بها البحر في المنام. وزي ما في أدبنا الشعبي بنلقاه موجود، هو في بيرجع في التفاسير دي بنفس الكيفية. لكن 200 بيكون بشارة خير و200 بيكون تحذير. ديل بتلقاه هنا الاثنين موجود الكيفية في أدبنا الشعبي، حتى في التشبيهات وفي الأمثال وكده. وزي ما ذكرت اللفظ بحر عندنا به احتفاء كبير في الأدب. يعني مثلا الشاعر الكبير الجدال عليه رحمة الله في مزدار أبو سر ذكر كلمة البحر صراحة أو تلميح قريب 10 مرات. يعني يقول: سكتها للبحر يمكن يغسل عين من اليانك، ويقول: وما لاقانا من يغبان في البحر، الغدر تحتاني ناس عارفاها ناس عارفاك ناس عارفاني. وقال: عجال البحر حارساها وكانت نايمة بين حجرين وظل ساسوية، وعمال الطمي الصحونة لقوا حصى البحر. وقال برضو في مزدارنا: شلنا نهارنا في ايدينا من ساسو البحر. وقال: وكنا جماعة دابات الأرض والسايمة عوامة البحر، والطير وحتى الغيمة قصاصة الأثر إلى الآخر. والشاعر الفريد محمد الحسن حميد، محمد حسن سالم حميد عليه رحمة الله، كان بيتصدر قائمة الشعراء العامية في الحقيقة والمجاز والترميز. فعنده في قصيدة الضوء وجهجهة التساب نلقى حميد استخدم كلمة البحر كثير جدا. تقريبا أنا حاولت أحصر 6 فوق 20 إيراد الكلمة دي في قصيدة واحدة لحميد صراحة، وفي التلميح وفي الترميز. وفي كل موضع كان حدث للبحر. طبعا مسميات إخواننا كثيرة مرتبطة بالمواسم والفصول والحالة اللي عليه البحر. يسمى الهدام، ويسمى الكاسر، ويسمى الكارس، وفي الفيضان يسمى التساب. يقول لك البحر تسب،
وحتى في ألغاب أهل السودان بتلقى زول ملقبينه باعتساب أو اتساب. فالشاعر حميد في الضوء وجهات الانتساب عنده بتلقى الجزء الثاني من التفسير للبحر، قلنا في سياق ممكن يرمز للخير والعمار، وفي سياق ممكن يرمز للدمار والظلم. فهي دي الجزئية الثانية دي حصلت عند حميد. فما بالضرورة يكون المقصود يا أخواننا البحر نفسه، وإنما الفعل المخالف قد يكون هو المقصود في الترميز، المخالف للعشم. فحميد مثلا بيقول يا مسلمين ويل لاتساب 10 وتساب كم و40. فتساب كم و40 اللي هو فيضان العام 46 العاتب الجاغري، وفي أغنية شهيرة اسمها أغنية البحر. قال بعد ما شاهد الأهالي شايلين عروس في عنقريب والناس مارقة اللعمة شايل المكسر، قال البحر السطيط غيرك ما في ذكرك، كشفت العرايس العجوز والبكرة وهدمت القصور. والجاغريو مشى يعني في تصوير الخراب واستمر في العتاب لحد ما قال ماكر جيت نساير ليلة كله تسرى، دمرت البشاير وتعوضنا حسرة وتيارك يفور، كل ما تشوف زراعة عليها خدت كسرة تنهض لصراعة كاتل ليك مسرى، وحكمك كله جور، حكمك كله جور. يا أخواننا الجاغريو من دعاة الحكم المدني في السودان، وكان من جماعة الأزهري ومن شعراء المؤتمر، وكان عنده مواقف واضحة من السلطة والظلم واستبداد العسكر. يعني مثلا في قصيدة البحر دي بقول حايرين في جنايتك والأتهوا أمرة، التيراب تلاشى وانعدم بالمرة. وتاني قال هددت الدواب، في الألفاظ اللي بتشبه في السياق الشعر السياسي أكثر من كونها بتشبه غنى البحر أو غنى الفيضان. فقال هددت الدواب ليه درجة الدر، حكمك ديكتاتوري في الكون كله شر ما بحبسوك كيور. الجاغري هنا شبه البحر نفسه بالحاكم الظالم المستبد، عكس ما فعل الكثير من الشعراء اللي رمزوا للحاكم بالبحر، إذا كان في العدل والله إذا كان في الظلم. وفي الحالتين التفاسير دي موجودة، والترميز ده موجود في تفسير رؤية البحر في النوم عند ابن سيرين وغيره من المفسرين. وقلنا حميد أكثر من استخدم لفظ البحر في الضوء وجهجهة الاتساب. يعني مثلا يقول يا الضوء بيوت الناس حياة مبشتنا الحلة كلها في البحر. وتاني قال كسر البحر والله انتحر. وقال كلب بزهانة تهين هان من المهانة تقول له تكحك من قلابات التساب. إلى أن يقول نخسر بعض فيه تراب نتلاوى عين فتح اللبك فاكرين بران أهل العقاب تاري البحر. إلى أن يقول فننا يفنها في البحر، أقوى البحر ولا المطر. هي دي التحدي بتاع الأسطورة القديمة عند السودانيين في المقاربة والمقارنة ما بين البحر والمطر. في رغم انه ناس البوادي هم اللي بينتظروا المطر والحضر، ناس الزراعة وكده بشوفوا انه المطر دي ممكن تسبب لهم خسائر ودمار كبير. وقبيل قلنا في رمزية البحر في المنام هي منها القوة والقدر، وموجة دميرة زي ما بيشيل بيجيب، يعني الموج بتاع الفيضان ده زي ما بشيل من ناس بيجيب لناس خيرات بتاعت ناس تانين. يعني في فيضان 88 نحن شفنا الدواليب والخزن الخفيفة والبروش والحطب والملابس كلها لافحة العرق، وما بيفرز لا عند ليحان الخلاوي، كانت هي مطفحة في البحر. وحميد زول البحر طبعا وشاف الصور دي، عشان كده قال في رمزيته دي الينجى من كيد البحر ما بينجى من ايد المطر، والينجى من ايد المطر ما بينجى من كيد الرياح، والينجى من كيد الرياح ما بينجى من كيد الفقر. يا ده الغدر ما أحت حربك يا بشر. إلى أن يقول والموج يشيل غادي ويجيب.
ومشى حميد في القصيدة دي اللي هي بتتكلم عن الفيضان في رمزية، مشى لمناطق بعيدة جدا في الحوار اللي عمله داخل قصيدة الضوء وجهة الاتساب، اللي هي جاء فيها ياب البحر ده بحر بلدنا أي الحسن، الزول بكسر بلده، الضوء سكت طقطق أصابع ولده، ياب المدارس اندمرت والجوامع انكسرت أي الحسن، ياب الجوامع حيل منه حيل الله نوم، حتى المدارس حقته لا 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 الحكومة. والحوار يستمر لحد ما يصل لحتة المحظور دي في التفكير عن الخراب والدمار اللي ممكن تحصل المشاهد الطبيعية دي، اللي هي بقول له فيها ياب البحر ده ولد منه ولد المطر، وياب المطر بنت السحاب، وياب السحاب خير للبشر، وياب البشر واللي هو ربنا، ونار ربنا إلى أن يحصل الانقطاع. وتقريبا بيكون وقفت على القصيدة دي هي فيها مشاهد عجيبة جدا. الترميز بالبحر عندنا بلغ مراحل متفاوتة جدا بحكم ارتباطنا العميق بالبحر. ففي الأدب الصوفي كان الوضع فيه شيء من الاختلاف من الترميز المكشوف ده، اللي هم الصوفية مشوا على الجانب المعنوي، ويقترن في الأدب الصوفي بالأسطورة وبالكرامات. ما هي يا أخواننا قصة ديالوج، والتمساح كان مسرحها في البحر، والدي اللي صور الشيخ الشايقي قال بعد ما يجيك نوريك وصافك مثل الكيك المسخ زمان في بحوره لكيك من جاد فعله هرب إيك مسخ بسنان. وفي القصيدة برضها بتاعت جلوق اللي كان مسرحها في البحر دي بيقول يا رب لي سميه يبقى لنا بحر مثل هاديك نشرب بيدان، يروك في ركيك يقطع الليل وينزل في مليك وينشلنا كمان. وقبيل حميد كان ذكر عبارة البحر كسر أو كسر البحر، ودي أهل البحر وناس النيل بيعرفوها كويس، يقول لك البحر الليلة كسر معناه مرق من المجرى بتاعه ودخل عليه الحلة. ويبلغ الرجل عند الصوفية مرتبة البحر اللي هو ممكن يكسر ويفيض ويسقي غيره، وقد يتجاوز زي ما وقفنا على حكاية الرجل الشرب البحر وتم وصف المسألة دي بأنها هي خرافة، لكن لما تمشي بها على الأسطورة بتلقاها عندها مصدر في المعتقدات القديمة عند السودانيين، هي قصة الرجل اللي شرب البحر ده. وهنا الكلام بيكون كلام في الفكرة والتأمل والمصدر للأسطورة دي تحت القصة دي. ولقصة جلوق برضو اللي هي كانت قصة شهيرة ومعروفة في الأدب الصوفي وبتدور أحداثها حول البحر. وفي ترجمات الأدب الشعبي الصوفي بتلقى مثلا الشيخ الشايقي يقول لك بعد ما يجيك نوريك وصافه كمثل الكيك المسخ زمان. زي ما ذكرت انه المسرح كان البحر رغم انه الحدث التمساح. وحميد قبيل ذكر انه البحر كسر والله انتحر. فلا من زار خليفة البادراب كردفان هناك اتعملت قصيدة من الشيخ الشايقي اسمها البحر كسر، يعني قال بيقول فيها البحر كسر جا في كردفان يغسل الصقر نعمة بدر. وعلى كل حال موضوع القصيدة كله ما طلع من البحر، حتى الإيغاع بتاعها كان إيغاع بحر. مثلا في قدام بيقول في القصيدة أرمي شبك الحوت غادي بحر المر أقبض التمساح والقرين تجر شتت السمك يشبع النسر من جدك وأبوك انت حر وتحر حر يا ود بدر. البحر كسر جفي كردفان يغسل الصقر نعم ود بدر. تقريبا دي موضوعات البحر في الأدب الشعبي الصوفي عندنا في السودان بتدور حول رمزية البحر.
اللي هي برضها مرتبطة بالتفاسير بتاعت رؤية البحر في النوم، خاصة عند ابن سيرين وعند النابلسي. وبيقول ابن سيرين رؤية البحر في المنام بتعبر عن سلطة عظيمة أو حاكم، دي زي ما وردت في الأدب الصوفي، وزي ما وردت في تشبيهات الودبادي والكثير من الشعراء الشعبيين في السودان بأنهم بيشبهوا الرجل الحاكم والسلطان والناظر بالبحر، وبيشبهوا برضو الرجل الكريم والحليم خلافه بالبحر، أو يكون حاكم مستبد وظالم وغدار وهدام، ده برضو ممكن يرمزوا له بالبحر. لكن عند ابن سيرين والنابلس الجماعة ديل لا من يكون الرؤية في حالة معينة، وكلها بتكون زي ما ذكرت على حسب الحالة اللي بيكون عليها البحر. برضها بتلقاها زي ما في وصف أدبنا الشعبي اللي هي ما بين الطهر والنبل والغوة والعدل والخير والرزق والحرية، كذلك البطش والظلم والخراب والكيد والهلاك. فالبحر يا أخواننا عند أهل السودان شكل نمط إيغاعي متوارث، ودي أتمنى إنه بعدين في النقاش والمداخلات الأساسية نخصص لها يعني جانب كبير اللي هي المسألة تحت الإيقاع وتأثير الإيقاع بتاع النيل وامتداده وهجرته. وإذ جلى الأثر ده في سبك الغنى حتى في البناء بتاع القصيدة، وفي حركة الجسد في الرقيس اللي هو بتلقاه رقيس يحاكي الموج ويحاكي حركة المقداف في الدارة زي ما في، ويحاكي لفة المركب بالتوجيه بتاع المدري أو بتوجيه اللي هي المدري أو المقداف أو الدفة، سموها الدفة دي اللي هي بتتحكم في اتجاه المركب. يعني ممكن زول يلف في الدارة لفة الدفة أو يعمل حركة بيعمل الموج. وفي الشمال زي ما في غنى الرواويس كان في غنى للنساء خاص بالفيضان ثم شاشاي البحر. وأتذكر حكى لي الفنان عثمان شرفي عليه من الله الرحمة والرضوان، قال لي هن الكنوز في جوز الفونج اللي هو جوز الكنوز في بربر كان بوابة الدولة السينارية عشان كده يسموه جوز الفونج. ذكر لي انه ناس بربر كانوا بشاغلون بالغنى بتاع الفيضان ده، لا من البحر كسروا ياهم. وقال لي بيقولوا لهم الكنازة كيف حالهم، قالوا البحر شالوا شالوا الليل نويح وزحيح، جات الموجة سابقة الريح، الكنازة يا حليل جات الموجة ليه شيلون. وبتذكر في فيضان 88 كنا بنسمع أغاني كانت ممتعة جدا في اللحن وقلب الإيغاع وفي الكسرات من غنى النساء في البحر. الرجال كانوا يكونوا شغالين بيترسوا في البحر، وقد نكون سمعنا عجبوني الليلة جون، سمعنا مثلا الفنان حمد الريح بيغني ليها التوتي. فهو المشهد ده كان موجود على امتداد النيل. فبتذكر من الأغاني اللي كانت جميلة جدا كانت بتتقال في الفيضان ده، وبيقول لنا النساء ويكونوا الرجال شغالين وهم بيشجعن فيهم بالأغاني دي، وبيتكلمن الأغاني بكون موضوع البحر. فبتذكر يعني بتقول المغنية كانت بتقول ليل البحر جانا وببر يلقانا وحلتنا دركانا، سمعت لي حزعيطة ودي الشام وبخيتها والشام وقع بيتها وببر يلقانا، يلا جبي قدام وشال دكان نعمان ويا حليل الأمان، جبي ورا وشال المدرسة وحتى المزيرة ويا حليل الأمان. فالبحر عندنا يا كرام رؤية زي ما عند المفسرين ديل هو رؤية، يعني احنا بننظر للحياة من خلال البحر ده، للسلوك من خلال البحر، للعادات والتقاليد، ودخل في كل شيء عندنا في المعارف، وهو ملهم ومهم. والأهم في كل الحاجات دي إنه حضارة،
وأنا ما عايز الندوة تطول، بكتفي بالقدر اللي قدمته عن البحث ده، لأنه بيهمني النقاش وبيهمني أسمع مداخلات كثيرة في موضوع رمزية البحر في الأدب الشعبي. وشاكر جدا لحسن الاستماع، والسلام على من عشق التراث. البحر طبعا زي ما تفضلت يا أستاذ عبد الرحمن وذكرتها، ويمكن حوله كمية من الأساطير والخرافات، وحاضر جدا زي ما ذكرت وتفضلت في الأدب الشعبي عموما بكل ضروبه، منها الغناء والمديح يعني عنده رمزيته في الصوفية، وعنده برضه لونياته ورمزياته وطرق وخصائص الذكر بها في الغنى الشعبي عموما. كذلك الأمثال أنا طرى على بالي الأغنية برضه بتاعت حميد اللي تجلى فيها الغدر بتاع البحر، واضح جدا في النص اللي بيتكلم عن منيات الجرف، يتبر من بحر غدر غاب ما راعى الولف صاد لخيتين بغدر. بيقول فيه برضه كلم بنيات الجرف، وكل البنيات من طرف ما ينظما لو فتح رف في خان عهود وانجرف، كأنما في عرف سايد، أو تقدر تقول يعني في ضرب من ضروب النظم في غنى البنات في المنطقة أو الجغرافيا دي بتكون بتغنن للبحر، يعني وكأنما هنا البحر ذاته هو الرمزية والدلالة بتاعت يعني عندها دلالة معينة للبنات عموما في عمر معين، اللي هي بزيارة البحر. إن شاء الله السنة الجاية زاير البحر مثلا، والمعنى أو المضمون إنه عروس يعني. في الخان عهود وانجرف، يا ريته بس لو كان عرف حال البشابا بلهف، ليه حب معلل متلهف لعز شباب من كف خطف. بيجي بقول ليه ما بتنفع انت ما بتنفع انت نابع قليبك من حجر، ما بتنفع انت برا الخريف، الصاقع والريح والمطر تنزف نزيف ما بحوش وقيف، لا من يقولوا عليه خطر، ما ظن نخيلك هزة فوق سيرة عريس، نازل البحر لا طال موجك ما بيضوق لو يضوق الناس غير كدر. يعني تحس النظة يا أستاذ عبد الرحمن حميد عصر شو على البحر، وقد تلقاه البحر اللي تلقاه أحيانا يعني حميد اللي بيعني الوفرة واللي بيعني الزيادة والحياة والازدهار والتساب زي ما ذكرت. وكأنما الوجدان ذاته في جغرافيا مضاف من البحر دي شايل من البحر خصائصه في تغلباته في حياته في شكل انفعالاته وتفاعلاته ذاته مع الأحداث مع المناخ مع الفصول مع كده. يا سلام، ده حيودينا بعيد خلاص. مرة كان اطلعت على كلام قالوا شيخ النقاد العرب الدكتور إحسان عباس، بيتكلم عن الخيال الأفريقي والخيال العربي وخيال الشرق وخيال الغرب. ما هي الأعمال دي كلها الأدب ده مرتبط بالخيال باعتباره هو عنصر أساسي من عناصر الأدب. فدايما الناس اللي موجودين في النيل واللي مرتبطين ارتباط مباشر من ناحية المكان بالحضارات القديمة بيتمتعوا بالخيال الأسطوري أو القصصي. عشان كده بتلقى الموضوع بتاع غنانا في النيل هو أقرب للقصة أو يغلب عليه طابع القصة، ومفهوم الحكمة واستخلاص الأمثال الشعبية كلها بيكون ناتج أو بيتم تصويره عن طريق قصة، يعني زي كأنهم بيحكوا لك قصة. المجتمعات اللي بتكون بعيدة من النيل مش معنى إنه النيل أو البحر ما مذكور عندهم أو ما وارد عندهم، وإلا ما كان بنلقى ذكر للبحر في أدب دارفور وفي أدب كردفان
كمان هناك بيكون الشوف بعيد، يعني انت زي كأنك ممكن تزيد عندك المساحة بتاعت المعاني والصور، ممكن تضيف لها البعد ذاته. يعني زي ما نحن بنقول عصيدة وملاحة في الريف، ممكن يقول لك الزول ده جاي من البحر، يعني معناه جاي من بعيد. فالتجليات بتاعت الأمثال الشعبية والأغاني والقصة الشعبية، وحتى داخل فيها الألحان والرقصات الشعبية، كلها بتكيف الجغرافيا وبكيف المناخ، اللي هي دي بتشكل المزاج. يعني بحكم انه المزاج هو مرتبط ارتباط شديد بالمناخ. يعني في بعض المجتمعات في السودان بتلقى عندهم ذكر النار كثير في الغنى. لما تراجع مناخهم تلقاه سخن، او تراجع معتقداته اللي ورا تلقى الناس زي اللي كانوا مروا في العصور البعيده جدا بالتجارب بتاعت الديانات الاهليه وكده، وبانه المساله دي بقت موروثه وموجوده. بتلقى مثلا في بعض البوادي في احتفاء كبير جدا بفصل الخريف، وحتى في امثالهم وفي اغانيهم وفي رقصاتهم. ده بيرجع لانه الناس حياتهم اصلا الرفاهيه بتاعتهم مرتبطه بالفصل ده. ده غير الحضر، لانه الخريف قد يفعل ما يفعل فيهم، يعني ما بينتظروا زي ما بينتظروا اهل الباديه اللي هم في زراعتهم وفي سعيتهم وفي نشوغهم وفي دمرهم، كلهم حركاتهم مرتبطه بالفصل بتاع الخريف ده. فده التميز به هنا، التكييف بتاع الآداب دي بيدعرف. يعني والدقمة عليه رحمة الله مرة كان معانا شباب ومعانا الشاعر هيثم ودنجاع، فقمت قلت له يا أخي لازم تسمع الشباب ديل، ومن شعراء البطان الفحول. فمجرد ما سمع منهم 2 3 قال لي ده غنى بحر. أولاد ديل أولاد بحر، عرف الغنائية بتاعت البحر إنها مختلفة في الصياغ، وعرف الصور، وعرف أشياء كثيرة جدا هي مرتبطة بالأدب ده. فالناس اللي مهتمين بالأدب بيقدروا يميزوا غنى البحر من غنى الخلا، غنى الحضر من غنى البدو، بتكييف الجغرافيا دي. وده ما يمنع إنه في بيئات متشابهة بتنتج أدب متشابهة في الزمن الثقافي. إذا كانت ديل بتعتمدوا على الزراعة بتلقى أمثالهم وتشبيهاتهم وحكم وفوازير كلها بتشبه بيئة تانية قايمة فيها الموضوع بتاع الزراعة دي. حتى الإيغاع، يعني ممكن تلقى أنت إيغاع عند الداج وعند التنجر عند المجموعات اللي في دارفور وهم بيمتهنوا الزراعة، يمكن تلقى عند مجموعات في النيل هو بيشتغلوا على نفس الاتجاه ده اللي هي البيئة اللي جمعتهم دي. بضيف لأنه البحر يا أخوانا ارتبط بالعادات والتقاليد والمعتقدات. عادات والتقاليد، سيرة العريس اللي هي باعتبار تتويج، لأنه تتويج الملوك قديما كان بيفترض أنه تتم الزيارة في الأول للبحر لاعتقاد في أنه في بركة في البحر ده. والطهور، حتى في عادة كان بيعملوها هن الشايية ذكرها حاج الماحي في قصيدة التمساح، في قالوا خذوا الشكرة العادي دي، فسر عمر الحسين قال كان الأطفال بيتراشقوا بالموية وبيسموها الشكرة، وخذ الشكرة العادي. وفي المعتقد بأنه أصلا في معتقد في النيل من قديم الزمان، من زمن الحضارات والديانات القديمة، إنه في معتقد في النيل، المجرى بتاع النيل فيه معتقد كبير جدا. يعني أنت بتقرأ الطبقات أو تجيب عليه أي سيرة أي واحد من الأعلام زي الشيخ خوجلي مثلا، بتلقى يحكوا لك إنه لما انفاض النيل، لما النيل حسى وظهرت جزيرة بتاعت رملة في توتي، جماعة جول الشيخ خوجلي قالوا له يا أخي البحر ده بيقوم، فقام اداون حربة، وفي رواية إنها عصا. انت قد تربط طوالي بالحادثة دي بالمسألة بتاعت اضرب بعصاك البحر. فلما خدتوها بيذكروا الرواية إنه البحر فاض بيتملى زي ما قال عبد المنعم عبد الحي. وبرضو يا اخواننا مرتبط باسطوره قديمه قد تكون هي ما بين الخرافه والاسطوره، اذا ما كانت بتعتمد على حقيقه موجوده في الديانات او في المعتقدات القديمه، اللي هي المساله بتاعت عروس النيل.
بانه البحر ده قايم بيشيل، نازل بيشيل، عنده كرامه بسموها كرامه البحر. عشان كده اهل النيل زمان كانوا كل ما يكون خاش عليهم الفيضان بيقوموا يعملوا بليله، وبيقول لك جدعنا لا ورا البلا جرى، وجدعنا لا قدام البلا قام، وجدعنا لا سافل البلا قافل، وجدعنا لا صعيد البلا بعيد. فبيتحسبوا لانه تحصل المساله بتاعت انه البحر شايل ولا نازل يشيل، وطالع يشيل. ومن هنا جات المغولة بتاعت البحر بيشيل عوامه. ده في المسألة بتاعت المعارف دي. والله تعالى أعلم. السماكة هو هنا بسموهم الحواتة وبسموهم الرواويس. دي طبعا مجتمع مختلف خالص. أول حاجة إن مسكت الجانب بتاع الفن بتلقى عندهم طريقة بتاعت أوزان وتفعيلات وغنى وألحان خاصة بهم. إن مسكت في الجانب الأسطوري بتلقى بتروى عنهم حكايات، يعني من أغرب الحاجات اللي أنا سمعتها بإنهم النازل ما بياكلوا الكسرة ولا بياكلوا العيش، وقد يعيشوا فترة طويلة جدا على على السمك ده. غير إنهم هم طبعا ساهموا في الشمال بالذات، ساهموا في المسألة بتاعت الانصهار دي. يعني في مناطق في نهر النيل وفي الشمال بتلقى جات هجرة بتاع السماكة أو حواتة أو رواويس، وهم بسافروا بالشهور، بيربطوا مراكبهم دي في حرم أو في سواقي ناس، فبقوم يحصل تزاوج. يعني من الحاجات الجميلة جدا في نهر النيل تحديدا إنه في امتداد لأسرة من نوري ومن القرير ومن الغابة موجودة في المناطق دي. كان السبب ما نزوح حرب ولا كان الحادثة بتاعت كورتي، وإنما الناس زي لحد ما يتملكوا سواقي كانوا هم أصلهم بيرجع للحواتة دي. وتلقى المسميات دي يقول لك الناس دي في الأصل هم حواتة، أصولهم بترجع لجغرافيا معينة. أكتر شيء ممتع في المجتمع بتاع الحواتة ديل اللي هي المسألة بتاعت الغنى. كريم يشيل قرم الكبر بتاع الناشف يطلع السنة ويطلع الكبر في السير. فأكتر حاجة كانت ممتعة في الموضوع بتاع الرواويز ده هي المسألة بتاعت الغنى دي. البحر يا أخوانا طبعا ارتبط بالجن، وارتبط بيقولوا عليه بطارية أو بلمبة. ده برضه من الحاجات القديمة جدا. فلما يحكي لك سماكي او يحكي لك واحد من الرواويز دي او من الحوات ديل، بيحكي لك مشاهد اصلا العقل ما بتصورها، اللي هي مرتبطه بالجن وبالبحر. وفي الاحاجي بتاعت النيل ذكر السحار او سحار البحر. ما هو انت مشيت فتشت لي حقيقه السحار ده مخلوق في البحر اسمه السحار، بتلقاه ما موجود. لكن ان تابعت القصص والروايات اللي بيحكوها ليك الرواويس ويحكوا لك السماكه والجماعه الحواته ديل، بيشعروك بانهم بيتكلموا عن نوع من الجن ساكن البحر. ده غير انه هم طبعا عندهم معرفه بالبحار زي اهل الباديه ما عندهم معرفه بالنجوم وبالخلا. يعني بيعرفوا الحته الغريقه من مستوى المويه اذا كانت بارده والله اذا كانت دافيه، وبيعرفوا محل الشيم وبيعرفوا محل الهرب وبيعرفوا محل الحوادث اللي بتحصل. يعني في اماكن معينه هم بيعتقدوا بانها بيحصل فيها غرق، زي ما نحن هسه بنعتقد بانه في طرق معينه في السودان بيقول لك يا اخي الطريق ده والله الحته الفلانيه دي بيحصل فيها حادث، كل سنه لازم يحصل حادث كبير يموتوا كم 20 وكم 50 نفر يموتوا في الحته دي. يموتوا في الحته دي معناها يقول لك الحته دي مسكونه او فيها جن. فالجماعه دي اللي كانوا بيعرفوا الكلام ده، بيعرفوا مغر وجود الجن في موضع البحار دي موجود وين. فسيرتهم ممتعة جدا الرواويس والحواتة والسماكة. الله تعالى أعلم. في غنى معناه في رقيس، في رقيس معناه في نقل لصورة من حيوان أو من شجر من الطبيعة، اللي هي المسألة بتاعت المحاكاة.
مجرد ما جاء اللحن ده معناه حصل التنغيم، معناه حصل محاكاة. أديك مثال لقصيدة قديمة للشاعر عبد الله محمد خير. الشاعر عبد الله محمد خير ده عنده قصيدة بتقول: تاني بقول وحاة الله وتراني حلفت بالله. القصيدة دي الحركة بتاعت الرئيس بتاعتها، يعني الناس اللي بيسمعوها الآن بيلقوا فيها اختلاف من الإيقاع اللي احنا قاعدين نسمعه أو شايع في أغنية الدليب وعند أهلنا الشايية الآن. بتلقاها فيها الفن المتوسط أو التقيل بتاع حركة الجسد، بيقوم هو من خلال ألفاظ ومفردات داخل القصيدة بيصور لك حركة الموج، تودي صديرة قدامه وتخلي سبيبة يدله، وتاني بقول وحاة الله وتراني حلفت بالله، اللي هي الرقصة بتحت السباتة بتحت العروزي اللي بتحاكي فيها حركة الموج، أو حركة إنها المركب سابحة في الموج واليدين مقاديف. ده من ناحية الصورة. من ناحية إيغاع وصوت طبعا ما في شك إنه الناس زي كانوا والكلام ذكروا إبراهيم الشاعر إبراهيم العبادي لما نتكلم عن تراث كابوشية، وقال نحن ملينا الخيط، وقال إنهم الناس زي كانوا بيتفاعلوا مع صوت خرير الجداول ومع زقزقة العصافير ومع أصوات السواقي. أنا أقف لك عند أصوات السواقي دي، ما هي الساقية دي مجرد ما تدور يتحرك التور الساقية ده، فبيقوم بتصدر أصوات. الأصوات دي بما فيها صوت الكب نفسه اللي هي الحركة بتاعت الكب، ودي قاعدين يعملوها الصوفية في حلقة الذكر، إنه بتلقى زول زي اللي بيغرف أو زي اللي بيعبي أو زي اللي بينشل. دي كل حركة مرتبطة بالمياه، بحركة المياه دي، إذا كانت من بير والله إذا كانت من النهر. إذا قلت مثلا التور بتاع الساقي ده وصوت الساقية إذا كان في موجود لها تسجيل في اليوتيوب ممكن الناس تسمعه، اللي هي اللي هي دي الحركة بتاعت الجابودي أو الطنبرة بتاعت كابوشية، وهي الحركة اللي بيعملوها الصوفية في رمي طبقة من طبقاتهم اسمها الغيومية، اللي هي صوت تور الساقية. ده رمي الذكر. الإيغاع اللي بينضرب ده إيغاع نيل، اللي هو بحاكي البحر في مستوياته الثلاثة، إنه كارث وإنه بدأ يتحرك وإنه هايج موج لاطم. فبتلقى الحركة بتاعت اليدين وبتاعت الإيغاع وبتاعت الرقص اللي بيعملوا الجماعة ديل، والصوت اللي بيصدر والقصيدة المصاحبة والآلات الإيغاعية اللي في أثناء الأداء ده كلها مرتبطة بالنيل، كلها مرتبطة بمراحل حركة النيل. حتى بتسمع وحوحة بتاع الشراب، وبتلقى في شعرهم بيذكروا كلمة شراب أو المشروب، اللي هي دي التشبيهات اللي تكلمنا عنها فيها قبل، بأنه بيعتقدوا في الشيخ عبد القادر الجيلاني وبيصفوا الشيخ عبد القادر الجيلاني بحر، الجيلي بحر ليه من سلكوا نعمل في طرقك إن همكوا. فهنا بيتصور لهم أثناء حركة الذكر دي إنه شيخهم ده هو البحر، وإنهم بيشربوا فيه وإنهم بيعوموا فيه، والحركة بتاعت رئيسهم بتحاكي حركة العوم. الموضوع ده في الأدب الصوفي أوضح، لأنه الأغاني صاحبها الكثير من التطور والاجتهاد، لكن في الأغنية الشعبية موجود، وغنى البحر إلى الآن موجود. يعني غنى السيرة ده أو غنى السباتة، ما غنى السيرة، غنى بتاع العلومية بتاعت اللي هو بعلموا فيه العروس 40 يوم على فن الرقص ده، بيتجلى فيه المزلة بتاعت البحر دي، إذا كان من إيغاع والله إذا كان من حركة العروس في حركات الثقيلة، في حركة الموج. إذا أنت شفت المشهد ده أو الصورة دي في دار حامد مثلا في كردفان، بتلقى إنه الحركة مختلفة من عروس النيل. ليه؟ لأن ديك هناك بتعاين للسماء بخشوع، وبتترقب فصل الخريف، نجاح الخريف، وبتحاكي السحب، ودي هنا بتحاكي الموج. عشان كده بتلقى التركيز، برغم انه ممكن تلقى الصدر هناك له دور كبير جدا في الحركه بتاعت الجسد دي، وهنا تلقى الصدري برضه له دور في الحركه دي، لكن نتمع انت في الحركه بتقدر تميز حركه الموج من حركه
السحاب، لانه الموج بدي دفره وبقيف، والسحاب بينساب زي المشي. وفي ايقاع للبديريه اسمه قدم الحمام، قاعد استخدموه هنا في كردفان، واستخدموا البديريه في شمال السودان. الايقاع ده من ايقاعات النيل العريقه جدا، اللي هو ممكن تصف به هو فيه الترتره، اللي هي بتحاكي كسره البحر. يعني قبل ما تكلمنا عن انه البحر كسر، البحر ده لما يكسر بترتر ترتر، انت جانبك العيك ما بتلحقه، زي ما قال المغني بعد ما صفقوا له هاي قال له قنبروا له وسوت الترتار غواني للادب تاهت مع الافكار. ده في المساله بتاعت التجليات تحت الايقاع والاصوات دي. ما في شك انه الاصوات تحت النيل وايقاعات، وهي موجوده في غنى النيل، وموجوده في الحركه بتاعت الجسد، وفي حركه الجسد اوضح طبعا. الله تعالى اعلم.